إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا من بقاع الأرض طاهرة بسم الله مولانا بنت وهب أنجبت ولدا فأنجبت خير خلق وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. صدق الله العظيم. إذاعة القرآن الكريم من القاهرة.